السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى هذا الفيديو هذا يتبارطاجا. هذا الفيديو كيهمك نتايا اختي. هذا الفيديو هذا كنتمنى يتبارطاجا بزاف باش يوصل الصوت ديالك ويرجع لك الحق ديالك الا كنتي تظلمتي ولا نتيا اختي ظلمتي. يعني داكشي علاش كنقول لك هذا الفيديو خاص يتبارطاجا. دير واحد like وفعل الجرس وخلي واحد التعليق. الموضوع اللي غنهضروا فيه هو الموضوع ديال الامتحانات ديال هذه السنة هذه ديال البكالوريا. الناس اللي نجحت الله يسهل عليها، والناس اللي ما نجحتش ماشي هذه هي نهاية العالم كيف ما كنشوفوا، ولكن خاص هادشي نوضعوا ليه حد. ماشي الواحد كيدمر كيف ما كنقولوا، لا واحد الاخت ولا واحد الاخ كيدمر. يعني كيف ما كنشوفوا بعد كيف ما كنقولوا بعد التلاميذ، وغادي نشاهدوا واحد الفيديو وغادي نتحكموا نتوما بعينكم كيف ما كنقولوا. يعني كاين مازال كاين باك صاحبي كيف ما كنقولوا في هاد التعليم هذا. ما يمكنش واحد كيف ما كنقولوا واحد التلميذة السنة كاملة كيف ما كنقولوا هي خدامه ويعني وكيتخسر عليها الفلوس وداك الشيء، وكتجي حتى امتحان كنشوفوا بعض المواد كتحط ليها 14 13 12 16، وملي كتجي في الامتحان كتحط واحد المادة كيف ما كنقولوا واحد النقطة جوج ولا ثلاثة، كاين علامة استفهام. يعني كاين باك صاحبي مازال خدامه في هاد التعليم هذا. كاين بعض الاساتذة ما كيخافوش الله سبحانه وتعالى كيف ما كنقولوا. وغادي نشاهدوا بالدليل واحد التلميذ يعني واحد الشهادة كيف ما كنقولوا راه هذا الشيء خاص يتوضع عليه الحد ديالو. يعني ما يمكنش يعني ملي كتجي كتحط واحد كيف ما كنقول واحد النقاط في واحد المادات، وفي الامتحان كتحط هذيك المادة اللي حطيتي فيها 16 ولا 14 كتجي كتحط فيها جوج ولا ثلاثة، كيفاش غتفسرها ليا؟ يعني ما يمكنش يعني تميز واحد على واحد، واحد اللي ما كيحضرش كاع حتى الدروس، وفي الامتحان كتحط ليه ورقة ما كيعمرش فيها كاع، ما كيقضي فيها حتى شي حاجة كيف ما كنقولوا حقا ود فلان ود فلان ود فلان. هادشي ما خصوش يبقى عندنا حنا كيف ما كنقولوا في التعليم هذا. ولكن كل واحد عطية الحق ديالو. كيف ما واحد في واحد كيف ما كنقولوا واحد الرئيس ديال واحد النادي بلا ما نذكر الاسم ديالو، قال لك اسيدي خلينا ماشي مشكل نخسروا ولكن عطينا الحق ديالنا. يعني هادو كيفاش كينعسوا ملي كيمشيو عند ولادهم؟ كيفاش كينعسوا؟ واش الضمير ديالهم كيبقى مرتاح ملي كيشوف واحد التلميذ ولا واحد التلميذة راه ضيعوا حيد ليه واحد النقاط ولا في اي حاجة في جميع المجالات؟ ملي كتاكل واحد العرق كتافو كدي ليه رزقه ولا كتاخذ ليه الفلوس، مثلا خدم عندك ونقصي ليه من الاجر ديالو، واش كتنعس مرتاح؟ كتاكل تا ولادك مرتاح؟ يعني كتدخل على ولادك كتسمى كتدخل عليهم الحرام. يعني هادشي علاش كيف ما كنقولوا كاين بعض الاساتذة، يعني بعض الاساتذة يعني كيف ما كنقولوا راه كيشوفوا واحد الاغلاط داروهم. يعني كاين الاخطاء كثيرة بلا ما نهضروا على السنة كاملة، كيف ما كنقولوا السنة كاملة هما مغيبين على الاقسام. يعني التلميذ كيقرا يومين في الاسبوع كيف ما كنقولوا، حقا الاستاذة مريضه، حقا الاستاذة مشات كتولاد، عاد زيد الاضرابات والاحتجاجات على قبل الزيادة ديال الاساتذة، والتلميذ كيف ما كنقولوا او التلميذة السنة ديالها كتضيع. ما يمكنش هذا الشيء، ما خاص يتوضع عليه حد. عاد كتجيو حتى نهار الامتحان كيف ما كنقولوا كتبينوا الخدمة ديالكم. علاش؟ حيت كتكون عليكم المراقبه. ولكن ملي ما كيكونش امتحان كديروا كيف ما بغيتو كيف ما كنقولوا في بعض التلاميذ او التلميذات. ولكن بلا ما نطول عليكم نشاهدوا هذا الفيديو هذا وانتم غادي تحكموا. وكنتمنى هذا الفيديو يتبارطاج هذا، يعني باش الحق ديالك انت يرجع ليك وانت الحق ديالك يرجع ليك، وبعض الاساتذة يفهموا راسهم ويعرفوا شنو كاين. راه حنا في دولة الحق والقانون كيف ما كنقولوا. يعني راه كيف شوف الله سبحانه وتعالى، الله اللي خلقك، ملي كتاكل شي واحد كيخدم عندك وكتاكلي في عرق كتافو ولا ما كتخلصيش ولا كتنقص لي من الاجر ديالو، خاف الله سبحانه وتعالى. المهم بلا ما نطول عليكم نشاهدوا الفيديو ونعاودوا نرجعوا. هذا هو الباك البارح يخرج ال résultat وكان ومصيبه. كتشوف راسك خدام واش جايب 16 الدورة الاولى، 16 الدورة الثانية، ومفرقع النقاط وخدام والعام كامل وانت كتخدم العام كامل. وفاش غتجي وخرجت ال résultat وانا وقلبي بدا كيضرب يضرب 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 يضرب. عرفتي واحد الشعور انا كنترعد، هذا كيترعد، راه كنحس بواحد ما غاتحسش به. ما تحسش اللي ما غادي يحس به غير اللي اللي مجرب اصاحبي. راه عرفتي واحد الترعيده بحال هكا، عرفتي مع ديك الجوج ديال الصباح، عرفتي باقي بنادم كيقول لك اش درتي اش درتي اش درتي، طن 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 طن. صيفط ال R ديالي والكود ديال المسار صيفطو للدري غيشوف ليا. الدري كيطلع vu، شاف ليا شوية عاود طلع لي، قلت ليه oui oui غيطلع ليا vu، donc راه عارف. عرفتي طلع ليا vu، عرفتي قلبي اول مرة غنحط يدي هنا كنسمع شوية. كنجي كنقول لك لوح لي screen، كتبان لي session rattrapage. كنجي نشوف في ال maths كنلقى راسي جايب جوج. واش من 17 في ال maths كنجي كنلقى راسي جايب جوج؟ كيفاش درت لها؟ من 16 في SVT كنجي كنلقى راسي جايب اربعه. شنو بان لك دابا انت؟ واش انا كون غير سقطت مثلا، كون غير دزت rattrapage على شي نقطه، نقول انا ما خدمتش. خايبة هي تكون خدام وخدمتي ودمرتي مزيان وعرفتي راسك خدمتي وتجيب نقطة خايبه، هذه هي اللي خايبة بزاف. كون شفت راسي انا ما داير والو وعارف راسي ما داير والو، هذه غنقول راسي صافي، غنشوف راسي دزت rattrapage غنكون عارفه. ولكن هذه هي الصدمه، هذه هي الخيبه، هذه هي الخيبه. كتشوف راسك راك خدمتي ودمرتي وعام ديال الجوفير وعام ديال كتمشي للمدرسة وحاني الراس ومقاتل، وفي الاخر علاش كيديروا لي انا بحال هكا؟ حتى انا بغيت اصاحبي نفيق الصباح ولا جدتها هي ادريس شنو درتي شنو درتي؟ راه جده راه ما جابش الله، راه استدراكيه. وعلاش انا بالضبط، علاش انا ما نلوحش انا في فيسبوك بحال هكا bac en poche وهادي ونفرح حتى انايا ونفرح معايا الدار الوالدة صاحبي الوالده. هادشي باش بقى فيها العام اللي فات، العام اللي فات هو طرا لي نفس ال plan. العام اللي فات في الاستدراكيه لو كان السوق نهار الاثنين، الوالدة مشات للسوق، تخيل شنو غتمشي غادي للسوق وغتخرج لي ال résultat، غتخرج لي ال résultat وهي انا خرجت لي ال résultat وكنت خدام ديك 15 يوم ديال rattrapage، خرجت لي ال résultat وبقيت في الدار والوالدة كاينه في السوق، كان هي والوالد، كنجي كنلقى راسي سقط non admis، نقول لا ما يمكنش. الوالدة جاية تخيل شنو جايبه معاها، جايبه معاها السفه وجايبه معاها الحيمات وجايبه شوية ديال الكاوكاو والتزغريت بدا ديك الساعه. راه ما فهمتش اصاحبي علاش اصاحبي انا ما فهمتش، ما والحمد لله فهمتيني، الحمد لله الله اللي الله بغى ليا. باش نكونوا فاهمين، راه درت اعاده تصحيح، مشيت للنيابه، راه مشيت للنيابه درت اعاده تصحيح. هو الدري يقول واش اصاحبي الخدمة ديالي هذه في المدرسة هكا؟ لا كيخدم مزيان. واش الخدمة ديالي هذه في معروف المدرسة؟ عليه كيخدم مزيان. مستحيل اصاحبي. كيف ما شاهدنا وسمعتوا الشهاده، يعني الحكم غيبقى لكم نتوما، يعني واش ما كاينش المراقبه، ما كاينش اللي غياخذ الحق ديال هاد التلميذة هادي او لا هاد التلميذ هذا. يعني كاين بعض الاساتذة اللي غيهضر معاك ويكتب لك ولا يخلي لك واحد التعليق يقول لك لا حقا هذاك السيد ما هذاك الانسان، هذيك السيدة ما خدماتش، ولا هذاك السيد اللي ما خدامش، ولا هذيك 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 هذيك، يعني غادا تبرر. يعني كاين قانون، جلس معايا، يعني ملي كانت واحد التلميذة يعني كتكون عندها السنة هاد السنة هاد الباك هذا هاد العام هذا كيكون عندها الباك، وتجي تحط لها واحد تقريبا واحد 4 ولا 5، واش هي كتقرا في التحضيري؟ راه ما يمكنش السنة كاملة وهي كتحط لها كيف ما كنقولوا جميع المواد، الرياضيات وال maths وال physique وداك الشيء، كتجيب نقاط متميزه، ولكن ملي كتجي في الامتحان هذوك النقاط اللي كنتي كتحط ليها متميزة وخدامه فيهم كتجي كتحط لها جوج ثلاثه. اش كتعني هذيك؟ زعما كاين واحد اللي ما حفظش كاع، ما كيدخلش حتى كيف ما كنقولوا غير كيتسمى جالس مع التلاميذ او هذيك التلميذة حكا. ما بغيناش نبقاو نذكروا باك صاحبي كاينه بزاف ولا ود فلان ود فلان ود فلان فلان، هذاك الشيء حنا ما كيهمناش، ولكن خاف غير الله سبحانه وتعالى كيف ما كنقولوا. يعني هذيك التلميذة واش عارف هذيك الوالدين ديالها كيف ما كنقولوا، واش عارف هذيك الوالدين ديالها كيدمروا كيتسناو ذاك الخبر كيف ما كنقولوا؟ ماشي مشكل، ما هذه ماشي نهاية العالم. راه كاين الناس اللي شاده الباك، كاين الناس اللي شاده الماستر وراه ما لاقيش خدمه، راها كتلقاها خدامه في القهاوي، خدامه serveur، ملي كنجيو كنشوفوها كنلقاوها شاده الماستر. يعني مهم ماشي مشكل، انا ما تخدمنيش انايا، المهم عطيني غير الحق ديالي، اديت واحد الواجب واحد الامتحان كذا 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 كذا، عطينا انا سيدي غير الحق ديالي، ما تخدمنيش انا كاع ما باغيش نخدم، ولكن هذيك الانسانة عطيها الحق ديالها كيف ما كنقولوا، عطيها الحق ديالها ما تضيعهاش. راه بزاف لا جينا نحسبوا راه تقريبا كاينه واحد 25% الناس اللي جالسة ما لاقاش خدمة كيف ما كنقولوا، اللي عندها شاده الباك واللي شاده الماستر واللي شاده، يعني جالسين، ولكن المهم عطينا غير الحق ديالنا والحق ديال هذيك الانسانه. المهم الصوت ديالنا كنتمنى يتبارطاجا وتسمع، يعني حنا بغينا غير الحق، حنا في دولة الحق والقانون كيف ما كنقولوا، وكنتمناو نتلاقاو فيديو اخر جديد. السلام عليكم.